بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب السعادة، السيدات والسادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Distinguished guests, ladies and gentlemen, very good morning. I've got two news for those who actually speak English. One is bad and one is good. I'll start with the bad one, as I usually do in the morning. The bad news is that my presentation is in Arabic, and the good news is that you have a translation facility here where you can use your headset to hear what I say in Arabic. Basically, the presentation is about again our journey at Emirates Identity Authority and what we have done in the past few years in terms of organization learning that supported the Emirates Identity Authority in achieving its targets and goals. The field of organization learning is basically a chaotic field. I believe that the field of management practice overall is chaotic. We can see that in organizations. The concept of organization learning will definitely support developing more structured organizations where it can pursue its objectives in a more structured way as well. So I'll try to illustrate this point in the presentation that I'm going to be talking about in a minute. الحضور الكريم، طبعا نحن في خلال العرض القادم بنتكلم عن تجربة هيئة الإمارات للهوية في التعلم المؤسسي، ولكن أيضا سنتكلم في أكثر من محاور متعددة. سأبدأ باستعراض بعض التحديات الخاصة بعض التحديات التي تواجه المؤسسات بما يخص التعلم المؤسسي. سأقوم بتسليط الضوء على بعض نماذج التعلم المؤسسي والتعلم من خلال الفرق وبعض المقومات والمعوقات التي تعيق أو تحفز المؤسسات لكي تكون مؤسسات متعلمة. وسأستعين أيضا بفريق عمل من هيئة الإمارات الهوية لبيان كيفية أوجه التشابه ما بين المؤسسات ومجتمع الفيلة. أدعو طبعا فريق العمل اللي بيشارك معي في الستيج. أنا ما أشوف الإخوان والأخوات بيحضرون معي على الستيج، وبعد ما يتكلمون عن أوجه التشابه ما بين مجتمع الفيلة والمؤسسات سأرجع أيضا مرة أخرى للتحدث عن التعلم المؤسسي في هيئة الإمارات الهوية، وكذلك سأختتم العرض. طبعا لا شك أن البرزنتيشن، اسم البرزنتيشن هو الرقص مع الفيلة. في نهاية البرزنتيشن نتكلم عن كيف يمكن أن نرقص مع الفيلة وما هو مفهوم الرقص مع الفيلة بشكل عام. لا شك أن المؤسسات اليوم تعيش في حالة متغيرة، حالة تسودها درجات من التعقيد، درجات اليوم نحن كثير من المؤسسات تواجه درجات كبيرة في التعقيد. في هناك غموض كبير للأحداث اللي تدور حولها، وكذلك صعوبة في إدراك وفهم الأحداث التي تمر في مؤسساتنا. المؤسسات اليوم أيضا هناك أيضا تحديات كبيرة لمواكبة التغيرات السريعة التي تحصل اليوم، سواء كانت من البيئة الداخلية أو البيئة الخارجية، وبيئات أكثر ما تكون إلى بيئات مضطربة. بيئاتنا المؤسسية جدا مضطربة خاصة في الوقت الحالي. هناك أيضا صعوبة في التخطيط للمستقبل والتنبؤ بما قد يحدث في المستقبل، وأيضا هناك طبعا لأن لا يمكن التخطيط لهذه المجريات، أو في هناك صعوبة في التخطيط لهذه المجريات، هناك أيضا صعوبة في التحكم بالمستقبل وما قد يحدث في المستقبل. المؤسسات اليوم أيضا تعيش في حالة من الفوضى، وهذا اللي أنا كنت أقوله، أن هناك طبعا مفاهيم إدارية كثيرة نقدر نتكلم عنها، ولكن في هناك فوضى إدارية في مؤسساتنا بشكل نقبل بها أو ما نقبل بها. نحن نتكلم أيضا من وجهة نظر ممارسين وباحثين في هذا المجال. هناك أحداث عشوائية تحصل في مؤسساتنا اليوم، يصعب علينا نحن كممارسين كإداريين للوصول إلى الأسباب الجذرية لهذه الأحداث التي تحصل في مؤسساتنا اليوم. ففي عندنا نحن بشكل عام المؤسسات تعيش في حالة من الفوضى بشكل كبير جدا. في هناك تغييرات متسارعة، وكذلك هناك درجة كبيرة من التعقيد. اليوم هناك طبعا المؤسسات تعيش في
عصر المعلومات، في هناك انفجار معلوماتي حاصل اليوم، في مفاهيم جديدة خرجت إلينا مثل التنافسية العالمية والتي يعني طبعا توجه الدول وكذلك سياساتها، التركيبة السكانية وتأثيراتها على المجتمعات. التركيبة السكانية ليست هي مشكلة فقط أو تحدي عندنا نحن في الإمارات، ولكن هو تحدي على مستوى العالم. نتكلم عن اقتصادات جديدة، اقتصادات مبنية على المعرفة. نتكلم عن أهمية المعارف الضمنية. مؤسساتنا اليوم تواجه تحدي أن مجرد ما أن القائد يخرج من المؤسسة راحت المعرفة معه، يبدأ الشخص الثاني يبدأ من أول وجديد. هناك الدورة المعرفية اليوم في مؤسساتنا أقصر بكثير عما كانت عليه في السابق. إذن فالمفاهيم التقليدية الإدارية اللي كانت تمشي سابقا لم تعد تتلائم وتتناسب مع الوقت الحالي، فهناك أهمية كبرى لإيجاد وسائل تعليمية جديدة. فالسؤال الذي يطرح نفسه هنا، هل تتعلم المؤسسات؟ وكيف تتعلم المؤسسات؟ إجابة مختصرة طبعا هناك المؤسسات بطبيعتها هي مجموعة منظمة من البشر تربطهم أهداف مشتركة وأنظمة مشتركة لكي في النهاية بالعمل الجماعي يخرجوا وينتجوا، يعني بيكون في هناك إنتاج سواء كان على شكل منتج أو معلومة أو خدمة، وينطبق أيضا على المؤسسات ما ينطبق على المجتمعات وكذلك على الأفراد. فإذا الأفراد يقدرون يتعلمون، إذا المجتمعات تستطيع أن تتعلم وترقى، إذا المؤسسات تتعلم وترقى. هذه وجهة النظر التي نتكلم فيها. هناك أيضا إجماع كبير جدا من الباحثين والمفكرين بأن التعلم اليوم يلعب دورا أساسيا في مواجهة التحديات التي ذكرناها، وأيضا من خلال بناء قدرات فردية ومؤسسية. وأن اليوم نحن نتكلم عن الاستدامة، وليست فقط الاستدامة البيئية والاستدامة الاقتصادية والاستدامة السياسية، ولكن نتكلم أيضا عن الاستدامة المؤسسية من خلال التعلم المؤسسي. هناك دراسات كثيرة تشير أيضا إلى ترابط المفاهيم المتعلقة بالتعلم المؤسسي مع الإنتاجية وتطوير الأداء وكذلك التميز والإبداع المؤسسي. هناك طبعا أيضا إجماع من المفكرين والباحثين بأننا نستطيع أن نحل أكثر من 80% من مشكلاتنا السياسية الاقتصادية الإدارية من خلال التعلم المؤسسي. مش فكر واحد، ولكن مجموعة أفكار، مجموعة عقول تستطيع أن تحل المشاكل التي نواجهها اليوم. التعلم المؤسسي، دعونا نستعرض قليلا كيف بدأ مفهوم التعلم المؤسسي ومن أين بدأ وما هي المفاهيم، كيف نستطيع أن نعرف التعلم المؤسسي. التعلم المؤسسي بدأ في الثمانينيات من القرن الماضي، أشير في وقته إلى أنه تغير في الحالة المعرفية، والباحثين في وقتها استعاروا مفهوم التعلم الفردي ودمجوه مع التعلم المؤسسي، وأرادوا في وقتها لتطوير مفاهيم ووسائل منهجية لبناء معرفة مؤسسية. المفاهيم المؤسسية اليوم نحن نتكلم عن التعلم المؤسسي. التعلم المؤسسي بعد من الأبعاد الأخرى في مؤسساتنا. يعني على سبيل المثال يوم نتكلم نحن عن إدارة المعرفة، جميع المؤسسات اليوم يجب أن هي تبني مفاهيم مترتكز على إدارة المعرفة. يجب أن تكون في هناك خطط استراتيجية، يجب أن تكون في هناك أنظمة وتكنولوجيا داعمة للمؤسسات، وكذلك ثقافة مؤسسية وخلافة. التعلم المؤسسي محور مهم يركز على تقاسم المعرفة، استكشاف المعرفة، استخدام والاستفادة وتوظيف المعرفة لخدمة المؤسسة. هناك عناصر طبعا تكون التعلم المؤسسي. واحد، التعلم المؤسسي يبدأ من الأفراد إلى المجموعات. التعلم المؤسسي يجب أن تكون أيضا عملية تنظيمية، يعني يجب أن تكون هي عملية منظمة. هذه العملية التنظيمية يجب أن تكون أيضا تدعم بثقافة مؤسسية، وتكون ضمن خطة عامة وجزء لا يتجزأ من الاستراتيجية العامة لإدارة المعرفة. ويجب أن هذه المهام كلها وهذه العناصر كلها تصب في الهدف الرئيس للمؤسسة، وهو التحسين المستمر والتطوير المستمر. طيب، تكلمنا نحن عن التعلم المؤسسي. في هناك أيضا مفرد أو مصطلح نسميه نحن المؤسسات المتعلمة، learning organizations. يعني في organization learning و learning organization، أمور فلسفية، ولكن كيف نستطيع أن نقول يعني أن مؤسساتنا مؤسسات متعلمة؟ وفي سؤال إن شاء الله ونحن نطرحه بعد شوية. المؤسسات المتعلمة تكون لديها المهارة والقدرة على إنشاء واكتساب وتبادل وتطبيق المعرفة. تستطيع أن يعني توظف المعرفة في
وتستفيد منها في التغير والتغيير في مؤسساتها، وتستفيد منها أيضا في دعم الأداء العام للمؤسسة وكذلك الميزة التنافسية. بشكل عام مؤسساتنا، إذا قلنا نحن المؤسسات المتعلمة تركز على 3 نقاط، وهذا اللي نحن حاولنا نعمله في هيئة الإمارات الهوية. يكون في هناك فكر مؤسسي، يجب ان نحن يعني كمؤسسات يكون لنا فكر وين شو اللي بننتهي به يعني في النهايه. نحن ايضا جزء لا يتجزا من الخطط والاستراتيجيات الاخرى في دوله الامارات كرؤيه 2021. فيجب ان يكون في هناك فكر. 2، هذا الفكر يجب ان ينعكس على سلوكيات الموظفين في مؤسساتنا، وهذا طبعا اذا نحن قدر يكون عندنا فكر يوجه السلوكيات، ثم هذه السلوكيات توجه الى تحسين الأداء العام في مؤسساتنا. في هناك نماذج كثيرة طبعا للتعلم المؤسسي. نحن طبعا في نموذج التعلم الأحادي، وبنتكلم عنه بعد أيضا بنوع من يعني نسلط عليه الضوء على بعض المحاور هنا. كل عملية اليوم على سبيل المثال لو نشوف نحن في مؤسساتنا كل عملية أو كل شيء يمر علينا نحن، الأحداث اللي تمر علينا في هناك مدخلات، في هناك نوع من العمليات، وفي هناك أيضا نوع من المخرجات. التعلم الأحادي يركز على تصحيح الخطأ، يعني عندنا نحن بروسيس انبوت بروسيس اوتبوت. الفكرة أن عندنا نحن نشوف المخرج فيه خطأ، نرجع لوين؟ نرجع one step back، نرجع لمسألة العمليات وننظر ونصحح ونحاول تصحيح الخطأ في العمليات بدون ما نرجع إلى المدخلات. ونرجع الحين بعد شوي بنتكلم عن هذا الأمر بنوع من التفصيل. في هناك ملاحظات هامة. طبعا نموذج التعلم مهم جدا، يجب ان نحن نفهمه ايضا فكريا، ويكون عندنا نحن النضج الكافي لكيفية استخدام والاستفادة من هذا النموذج. هذا النموذج يجب ان يعني يتطلب وجود ادوات لقياس الاداء، مؤشرات اداء. نحن عندنا استراتيجيات ويجب ان تكون في مؤشرات اداء. 2، يجب ان تكون هناك تحديد للمتطلبات بشكل واضح، objectives، strategic objectives، نتكلم عن استراتيجيات، مستهدفات وخلافه. ايضا نحن نتكلم ايضا ان هذه المؤسسات يجب ان تكون عندها الادوات الكافيه لتحليل اسباب الخطا والتعرف على الاخطاء اللي تواجهها. يجب ايضا ان تكون لديها القدره للتصحيح، وايضا تتوفر الاليات المناسبه لاتخاذ القرار في الوقت المناسب. هذا النموذج يعتبر نموذج تكتيكي تشغيلي وليس استراتيجي. بنرجع نحن لهذه المساله بعد شوي، ولكن خليني بس اقول ايضا يعني اشير لنقطه مهمه. معظم المؤسسات اليوم من خلال يعني اطلاعنا على ممارساتهم يستخدمون هذا النموذج وكأن فيهم توحد. والظاهر ان التوحد هو مش فقط موجود عند ناس معينين، لكن نحن كلنا الظاهر عندنا نحن مسألة التوحد. هذا النموذج يعني عادة نحن تواجهنا تحديات. التحدي اللي طريقة مواجهة هذه التحديات تكون عادة الفاير فايتنج ابروتش، نروح نحن نحاول نحل المشكلة مباشرة بدون ما ننظر إلى الجذور المسببة لهذه المشكلة. هني طبعا نحن نتكلم عن في هناك نظام آخر المفروض نحن أيضا نتبعه ونستخدمه في مؤسساتنا، نموذج التعلم الثنائي، واللي هو فقط لا يعتمد على أنك أنت تشوف فقط البروسيس قبل الأوتبوت، ترجع تشوف الإنبوت والمدخلات وتحاول أنك أنت تصلح المدخلات. فهناك أيضا يعني هذا النظام يهدف إلى التحكم في المتغيرات كالأهداف الاستراتيجية والقيم وخلافه. طبعا الفكرة الأساسية دائما يوم تواجهنا نحن تحديات كممارسين، نحاول أن مثل ما ذكرت أن نصحح الخطأ بدون ما أن نرجع للافتراضات اللي انبنت عليها هذه الأنظمة. التغيير ما يكون فقط في النظام، ولكن شو هو الاسامبشنز اللي انبنت عليها هذه الأنظمة. هناك طبعا النموذج الأول سواء كان سنجل لوب ولا دبل لوب، وفي أيضا في تربل لوب ليرنينج. الفكرة أن المؤسسات لا يجب أن هي تعتمد على أسلوب واحد. هناك في بعض الأحيان على المستوى التنفيذي قد نحتاج إلى النموذج التعلم الأحادي، ولكن في معظم الأحيان نحن اليوم خاصة في الوقت الحالي ما نفع في السابق لا يمكن أن ينفع اليوم، وهذه طبعا قاعدة أنا أخذها قاعدة أصولية. فيجب علينا نحن أن تكون عندنا نحن آليات كممارسين للتأكد من أن هذه نماذج التعلم اللي نحن نتبعها في مؤسساتنا أن هي تصلح لهذا الزمن وهذا العصر. هناك سلم للتعلم المؤسسي، إذا تكلمنا بشكل عام. التعلم يجب يعني هم الأفراد كل فرد موجود عندنا نحن في المؤسسة ويعتبرون اللبنة الرئيسية اللي نبني عليها مفاهيم التعلم المؤسسي. عندما نبدأ طبعا بتشكيل فرق العمل
ويكون هناك عمل جماعي، نبدأ يعني تعتبر هذه العملية يعني عملية محركية نحرك فيها التعلم المؤسسي والتعلم الجماعي. عندما تتكامل العملية المعرفية والعملية التعلم المؤسسي ما بين هذه المجموعات، نبدأ هنا نتكلم عن التعلم المؤسسي المخطط الموجه لتحقيق الأهداف والمستهدفات المؤسسية. هناك طبعا نماذج مختلفة للتعلم المؤسسي. أنا طبعا بس اخترت يعني نموذج واحد وبتكلم عنه، اللي هو نموذج التعلم من خلال فرق العمل. نموذج جدا بسيط. نحن طبعا نستطيع، حاولنا طبعا تطبيق يعني هذه المفاهيم في هيئة الإمارات الهوية، وساعدتنا بشكل كبير جدا في رفع الحالة المعرفية في مؤسساتنا، وبنتكلم عن التجربة خلال يعني السلايدات القادمة. هذا النموذج فيه طبعا 5 مراحل رئيسية. مرحلة ما قبل البدء، مرحلة التشكيل، تشكل فرق العمل. فرق العمل هذه تضع القواعد، أو نحن كقيادات يجب أن نضع القواعد لهذه فرق العمل. مرحلة العصف، عندما يلتقي أفراد هذه الفرق ويعملون مع بعض، يكون في هناك نوع من يعني متطلب للانسجام. طبعا بشكل طبيعي ما في انسجام، بيكون في نوع من المقاومة يعني ما بين أفراد. هناك طبعا مرئيات شخصية وأفكار شخصية، وهناك عدم يعني يبدأ نوع من الكونفليكت ما بين الأفراد. تبدأ طبعا مرحلة الاتفاق. لا شك أن نحن كمؤسسات نحتاج تدخل قيادي في بعض الأحيان لضخ نوع من التوجيه، يعني توجيه هذه الفرق إلى أن هي تتحد في الرؤية، ويعرفون شو هي أهدافهم. هم مش موجودين كأفراد في هذه المجموعة، ولكن يمثلون مؤسسة ويمثلون أهداف مؤسسية يجب أن يحققونها. طبعا ثم يدخلون على مرحلة الأداء والإنجاز. عندما تتحد الرؤية يبدأون بالعمل المؤسسي، ونستمر. طبعا نحن نتكلم عن تحقيق أداء، تقيم هذه فرق العمل. نحن طبعا في هيئة الإمارات الهوية بشكل عام طبقنا هذه المفاهيم. عندنا فرق عمل مختلفة شكلناها في مواضيع مختلفة. كان في هناك مرحلة عصف، مرحلة اتفاق، وتدخلات كثيرة جدا من الفريق القيادي لتوجيه هذه فرق العمل، وأن هي طبعا تكون عندها رؤية واضحة لتحقيق مستهدفات الهيئة. وكان هناك وما زال تقييم دائم لفرق العمل والعمل بشكل عام في هيئة الإمارات الهوية. هناك بعض المقومات والمعوقات التي قد تعيق أو تحفز التعلم المؤسسي. لا شك أن أبرز ما يميز المؤسسات المتعلمة، وفي سؤال الآن أعتقد الشباب أبو مهير، في أيبادات جايبينهم صحيح؟ في أجهزة، في جوائز ولا ما في جوائز؟ طيب بنسأل كم من سؤال على السريع، على أساس أن واللي يبغى يفوز بأيباد يفوز فيه. أبرز ما يعني يميز المؤسسات المتعلمة. Unfortunately, the questions are going to be in Arabic, so you are not in position to win any device. But okay. أبرز ما يميز المؤسسات المتعلمة وهو أن فيها إدارة يعني منظومة لإدارة عملية التمكين. 1. 2. في هناك رؤية مشتركة للتعلم المؤسسي وتحقيق الأهداف. في هناك هيكل تنظيمي مساند، ولكن أيضا لو بتشوفون في هناك أيضا 3 محاور أخرى أنا مركز عليها. 1. يجب على القيادة أن تؤمن بعملية التعليم وتدعم التعليم بشكل حقيقي. يجب أن يكون في هناك تحفيز للقوى العاملة، ويجب أن تكون هذه العملية ضمن ثقافة مؤسسية داعمة، وليست ثقافة فردية أو ثقافة إدارية أو ثقافة موارد بشرية، مش ثقافة الإدارات ككل.